السلام عليكم شباب، رجعنا لكم بفيديو جديد. اليوم عندنا Clash Royale، الاستراتيجية اللي ذاك اليوم شرحت عليها هي هاي. صعدتني ال arena 6، خاف تقولون لا مثلها، وراح اراويكم الهجمات. مثل ما تشوفون ما اطلع اشرح عن الهجمات، بس اراويكم arena 6 يا شباب. wow، شوفوا هالمعارك. ما جاي يطلع. هاي شوفوا، هاي خسرتون، لعبت هاي تعادل، فوز، هزيمة، فوز، تعادل، فوز، هزيمة، هزيمة، فوز، هزيمة. شباب لعبت هواي هواي، يلا صار لك هزيمات وخسائر وفوز وما شنو، هواي صارت لك هوسة. يلا صعدت ل arena 6. اذا عجبك المقطع اعطونا like واشتراك بالقناة، و bye شباب.